بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي الطلبة في حلقة جديدة مع مادة الفيزياء. النهاردة إن شاء الله هنبدأ مع بعض الكهربية، وهناخد مع بعض أول فصل إن شاء الله اللي هو الفصل التاسع. نسمي بسم الله الرحمن الرحيم، ربنا ييسر إن شاء الله نحاول ناخد أكبر قدر من الفصل النهاردة. الفصل التاسع بيتكلم عن التيار الكهربي وقانون أوم وتوصيل المقاومات والمقاومة النوعية وقانون أوم للدوائر المغلقة. وعايز أقول لكم على حاجة، إن الفصل التاسع أهم الفصول، يمكن درجاته مش هي أكتر درجات، بس الفصل العاشر والفصل ال11 الاثنين مبنيين على الفصل التاسع. هنبدأ مع بعض كده ببعض التعريفات المهمة. أول تعريف معانا اسم الفصل أساسا الكهربية التيارية، أو اسم الوحدة الكهربية التيارية. احنا عندنا يا جماعة اتنين كهربية، كهربية تيارية وكهربية استاتيكية. الكهربية الاستاتيكية الشحنات بتاعتها ساكنة، زي بالظبط لما اجيب مسطره مثلا وبعدين ادلكها بشعر كده فهتتشحن فهتظل الشحنات ساكنه، دي اسمها كهربيه استاتيكيه. انما الكهربيه اللي بتمشي في الموصلات دي اسمها كهربيه ديناميكيه او كهربيه تياريه او كهربيه متحركه، وهي هتكون موضوع الوحده بتاعت الكهربيه بتاعتنا كلها. عندنا الفصل اللي هو التاسع دوت تمهيد او هو الاساس لكل الكهربيه اللي احنا هناخدها ان شاء الله. التيار الكهربي، انا لما اشوف قدامي سلك ماشي فيه كهرباء، أسأل نفسي يا ترى إيه اللي ماشي في هذا السلك؟ التعريف بيقول فيض من الإلكترونات تسري في الموصل من أحد طرفيه إلى الطرف الآخر. فيض من الإلكترونات، فيض تعني الكثرة والسرعة، تسري في الموصل من أحد طرفيه إلى الطرف الآخر. ومسألة على طول، يعني إيه موصل كهربي؟ الموصل الكهربي مادة تسمح بمرور التيار الكهربي خلالها لأنها تحتوي على إلكترونات حرة. لما أقول علل النحاس يسمح بتوصيل الكهرباء، أقول له لأن النحاس يحتوي على إلكترونات حرة. يبقى متى تسمح المادة بتوصيل الكهرباء؟ إذا احتوت على إلكترونات حرة. طيب، بالنسبة لاتجاه التيار الكهربي، في ناس حافظة الموضوع بس حافظاه في شيء من الخطأ. يقول لك اتجاه التيار الكهربي عندنا اتجاهين، اتجاه تقليدي واتجاه إلكتروني. ماشي، يقول لك الاتجاه التقليدي من الموجب للسالب، واتجاه الإلكتروني من السالب للموجب. طب ما انت كده كلت نص الكلام، كده معنى الكلام ان ده عكس ده، وهو مش حاصل. على فكرة الاتجاه التقليدي هو الاتجاه الالكتروني. ازاي هو؟ اقول لحضرتك، بس صلي على النبي الاول صلى الله عليه وسلم. دلوقتي الاتجاه التقليدي تعريفه هو حركة شحنات موجبة من القطب الموجب للقطب السالب. ده التقليدي، حركة شحنات موجبة من الموجب إلى السالب في هذا الاتجاه. طب والإلكتروني؟ هو حركة، هو هنا خدوا بالكم اللي كان ماشي شحنات موجبة ماشية في هذا الاتجاه. طب وهنا هو حركة شحنات سالبة اللي هي إلكترونات من القطب السالب للقطب الموجب. لو انت دققت هتلاقيها هي، لان انا لما اقول لك الموجب مشي يمين، ما هي يا اخواننا السالب مشي شمال. اصل ما ينفعش ده يبقى العكس، يبقى ازاي؟ يبقى كان في كلام غلط. يبقى التيارين ابقى عارف كده ومقتنع تماما ان هم نفس الاتجاه، بس الاول كانوا معتقدين ان اللي بيمشي في الاسلاك شحنات موجبة بتمشي من الموجب للسالب، وبعدين عرفنا ان اللي بيمشي فعلا في الالكترونات شحنات سالبة او الكترونات سالبة من القطب السالب للقطب الموجب، فتبقى هي نفس النتيجة. وبعدين انا بقربها دايما بمثل بسيط كده عشان برضو لو حد مش مستوعب. انا بقول لطلبتي دايما، لو انا عندي صف بيض محطوط في كرتونة بيض وشلنا بيضة فاصبح فيه فجوة، فبدأت انا اعمل ايه؟ احرك البيض في الفجوة. احرك يعني الفجوة هي احط بيضة كده وبعدين بيضة كده وبعدين بيضة كده، وبسأل اتنين اوصفوا لي الحدث. واحد يقول لي البيض بيتحرك يسارا، اقول له صح. واحد يقول لي الفجوة تتحرك يمينا، طب ما هو نفس الوصف صح برضه. فلما الموجب يمشي يمين هي السالب يمشي شمال. يبقى دي اول حاجة بلفت نظركم ليها، ان لان دي في اساس فهمك للكهربية. اتجاه التيار الكهربي واحد، الاثنين او يؤدوا الى نفس المفهوم في الاخر. ماشي، يبقى في تيار
التقليدي لما تيجي تعرفه تقول هو حركة الشحنات الموجبة من القطب الموجب إلى القطب الإيه السالب. طب تيار إلكتروني هو حركة شحنات سالبة من القطب السالب إلى القطب الموجب. طيب هنتكلم عن بعض التعريفات، عندنا تعريفات كتير قوي، بس أنا عايز أتكلم عليها من خلال الدايرة الكهربية البسيطة بتاعة إعدادية اللي احنا عارفينها ديت. تعالوا نشوف ازاي هنطلع تعريفاتنا من الدايرة دي. طبعا أنا عندي هنا دي بطارية. البطارية ده اسمه رسم أو رمز اصطلاحي، ده يصطلح على إنه القطب الموجب ودوت القطب السالب. طبعا ده مفتاح، ده أميتر، دي مقاومة، ده فولتميتر، دي مقاومة متغيرة. تعالوا بقى واحدة واحدة كده نشوف دور كل واحد في هذا البناء وظيفته ايه. البطارية، يا ترى هي بتعمل ايه البطارية دي؟ البطارية دي تعمل كمضخة للإلكترونات. بالراحة بقى كده وعايزك تفهم. الضخ مقصود بيه إنتاج إلكترونات، يعني هي هتطلع إلكترونات وتزقها. يعني لو تخيلت معايا إن السلك دوت إحنا شايفين اللي جوه، يعني لو كبرنا السلك كده ودي البطارية هي عمالة تطلع إلكترونات وتحطها هنا. طيب يبقى حاطط أول إلكترون وبعدين بتزق التاني وبعدين بتزق التالت وبعدين بتزق الرابع. يبقى خد بالك الإلكترونات بتتحرك في الدايرة كلها. ومن الذي يبذل الشغل؟ البطارية. يبقى البطارية هي التي تبذل الشغل لتحريك الشحنات خلال الدائرة كلها، ويسمى هذا الشغل بالقوة الدافعة الكهربية. اسمها ايه؟ قوة دافعة. يا اخي بص على الاسم وتأمل العربي الجميل بتاعنا، قوة دافعة. يبقى بص كده، القوة الدافعة الكهربية للمصدر دوت هي الشغل الكلي المبذول لنقل شحنة قدرها 1 كولوم في الدائرة كلها داخل وخارج المصدر. ما تصلي على النبي صلى الله عليه وسلم. وكأن الشحنات واقفة طابور جوه البطارية. طيب البطارية تعمل ايه؟ تحرك الشحنات جواها وبعدين تحركها بره وترجعها تاني. يعني انا عايزك تبقى مقتنع دلوقتي بان لو تخيلنا ان احنا بنرى الالكترونات وهي بتمشي، ما سألتش نفسك هي الالكترونات ليها رجلين؟ هي كيف تمشي؟ تمشي بالدفع. طب ومين اللي بيدفع؟ ما هي دي لما بتخرج الكترون بيزق اللي قبله وبيزق اللي قبله، لذلك اسمها قوة دافعة كهربية. هي الشغل الكلي وطب مين اللي بيبذل؟ البطارية. هي الشغل الكلي المبذول لنقل شحنة قدرها 1.5 كولوم في الدائرة كلها داخل وخارج المصدر، وتقاس بالفولت. وتلقى دايما على حجر البطارية مثلا مكتوب عليه 1.5 فولت. وعلى طول نقول السؤال بتاعنا، ما معنى أن القوة الدافعة الكهربية لبطارية 1.5 فولت؟ بالراحة بقى أقول له أي أن هذه البطارية تبذل شغلا قدره 1.5 جول لتحريك شحنة قدرها 1 كولوم في الدائرة كلها داخل البطارية وخارجها. طيب تاني موضوع وركز معايا من فضلك، المفتاح. واحد يقول لك طب المفتاح ده مش موضوع. ما هو للأسف لحد دلوقتي في حد مش فاهم يعني ايه المفتاح. المفتاح كل اللي انا اعرفه عنه وظيفته فتح وغلق الدايرة. طب لما اسأل طالب ساعات ويبقى مش فاهم قوي واقول له علل عند فتح الدائرة لا يمر التيار، يقف. ليه؟ لما بفتح الدايرة ما بيمرش تيار. هو مش فاهم. يقول لك ما اتفتحت. طب يعني ايه اتفتحت؟ يعني دخل الهواء بين طرفي السلك. دخل مين؟ الهواء بين طرفي السلك. والهواء له مقاومة لا نهائية، مقاومة كبيرة جدا. هي مش لا نهائية قوي، يعني هي ممكن تخترق برضو، بس مقاومة كبيرة قوي. فالمقاومة الكبيرة قوي دي توصل التيار للصفر.
يعني ما الذي يحدث عند فتح الدائرة؟ تدخل مقاومة الهواء ضمن مقاومات الدائرة فترتفع مقاومة الدائرة جدا فينخفض التيار إلى أن يصل إلى الصفر. يبقى المفتاح وظيفته فتح وغلق الدائرة عن طريق إدخال مقاومة الهواء في اللعبة. طيب الأميتر. الأميتر قاعد هنا لقياس شدة التيار. الأميتر يقيس شدة التيار. ومعنى شدة التيار وكأنه تيار مائي. تعالى تتخيل معايا كده شدة تيار الماء. أقربها لك بس صلي على النبي الأول صلى الله عليه وسلم. دلوقتي أنا لما أفتح حنفية ماشي وأحط تحتها حاجة عشان أستقبل كمية الماء اللي هتوصل. حطيت الحاجة دي لزمن معين مش هتتكون فيها كمية مية. طب كمية المية ديت اللي هتبقى متكومة في الحاجة دي تتوقف على حاجتين: شدة تيار الماء، المية قوية ولا ضعيفة، والزمن. يبقى نقول كمان مرة: كمية الماء التي تصل خلال زمن معين تتوقف على حاجتين: شدة تيار الماء والزمن. طب بالقياس لو أنا عندي سلك كمية الكهرباء اللي مارة منه تتوقف على حاجتين: شدة التيار والزمن. طيب يرمز لكمية الكهربية أو للشحنة الكهربية بالرمز كيو. يرمز لكمية الكهربية بالرمز كيو، ولشدة التيار بالرمز اي، وللزمن بالرمز تي. ولو حبينا نجمعهم هيبقى كيو بتساوي اي تي. كيو يعني كمية الكهربية بالكولوم، واي يعني شدة التيار، وتي يعني الزمن. اما عن حفظ التعريف فطالب ثالثه ثانوي اكبر من ان هو يقعد يمسك ورقه وقلم ويقعد يحفظ في التعريف، عيب. انا بمسك مثلا ان انا عايز اعرف شدة التيار. يا اخي هتروح كاتب اي بتساوي كيو على تي وتقول لنفسك ان الاي هي الكيو لما التايم يكون بواحد. يبقى شدة التيار الكهربي المار في موصل هو كمية الكهربية المارة عبر مقطع الموصل خلال زمن قدره 1 ثانية. أو ممكن تقول أن شدة التيار هي المعدل الزمني لمرور الشحنات. ولما أقول لحضرتك ما معنى أن شدة التيار المار في موصل 5 أمبير، أنا عايز الطالب الشاطر يكفي حفظ هذا المثلث. سؤال: ما معنى أن؟ يجاب من المثلث برضه. إزاي؟ تعال بص، خلينا مع المثلث ده. لما أقول لك يعني إيه التيار 5 أمبير، جاوب أنت. إمتى دي ب5؟ لما دي تكون ب5 ودي تكون ب1. نقول كمان: ما معنى أن شدة التيار 5 أمبير؟ أي أنه تمر شحنة قدرها 5 كولوم خلال زمن قدره 1 ثانية. طب عايز أعرف الأمبير برضه من المثلث. أسأل نفسي إمتى أي بأمبير؟ لما تكون الكيوب 1 كولوم والتايم ب1 ثانية. يبقى الأمبير هو الآي لما الكيوب 1 والتايم ب1. قولها بالعربي: الأمبير هو شدة التيار الكهربي المار في موصل تمر فيه شحنة قدرها 1 كولوم خلال زمن قدره 1 ثانية. طيب وهكذا، ومش هضيع وقت أكتر من كده في الجزئية ديت، إلا إن الكيو ممكن هنا تتفك. الكيو الشحنة تتفك بإيه بقى؟ بناقل الشحنة. هي الشحنة اللي مرت عبارة عن مين؟ عبارة عن عدد الإلكترونات، وكل إلكترون يحمل شحنة. طيب يبقى الشحنة الكلية هي شحنة الإلكترون في عدد الإلكترونات المرة. يعني ممكن أفك الكيو ديت إلى إن كيو إلكترون. يعني الكيو الكلية اللي مرت تتفك بإيه؟ حاصل ضرب عدد الإلكترونات المرة في شحنة كل إلكترون. طيب صلي على النبي صلى الله عليه وسلم. ممكن أتكلم على شدة تيار الماء اللي ماشي في ماسورة برضو من منطق تاني خالص. ازاي؟ ركز معايا من فضلك. لو انا عندي يا جماعة خزان مية وخزان مية تاني، بس واحد مليان والتاني فاضي، ووصلت ماسورة ما بينهم، هيندفع تيار الماء منين لفين؟ من المليان ذو الضغط الكبير الى الفاضي ذو الضغط الاقل. طب خد بالك بقى ان كل ما يقتربوا من بعض
يضعف تيار الماء. يعني كلما قل فرق الضغط بين الإناءين ضعف تيار الماء. طيب يعني عايز تقول ان تيار الماء بيتناسب طردي مع فرق الضغط. قيس بقى بالكهرباء. لو انا عندي منطقة جهد عالي ومنطقة جهد منخفض، لما اوصل بينهم يمر التيار من الجهد الاعلى الى الجهد المنخفض، وكلما كان فرق الجهد كبيرا كان التيار قويا، نقص فرق الجهد كان التيار ضعيفا. طيب كمان التيار بتتحكم فيه شيء مهم جدا، ألا وهي المقاومة. التيار إلكترونات ماشية بتعوقه المقاومة اللي في طريقه. يبقى بالراحة كده، التيار بيزقه فرق الجهد، لما يكون فرق الجهد كبير يندفع التيار بشدة، وبيعطله المقاومة اللي في سكته. طب التلاتة دول بيجمعوا ازاي؟ بيجمعوا مش التيار طردي مع فرق الجهد وعكسي مع المقاومة، هيبقى اي بيساوي في على ار. وده تاني مثلث معانا النهاردة. الاي بتساوي في على ار. الاي شدة التيار بالامبير، والار المقاومة بالاوم، والفي فرق الجهد بالفولت. ماشي. طيب صلي على النبي صلى الله عليه وسلم. ده المقاومة، وده الفولتميتر يقيس فرق الجهد بين هنا وهنا. فرق الجهد، ما هو أنا لما أقفل يمر التيار كده، معنى كده أن نقطة واحد جهدها أعلى من 2، وإلا ما كانش التيار مر من 1 ل2. يبقى هناك فرق جهد، تمام، يقيس من الفولتميتر. طيب فرق الجهد له تعريف آخر أو له قانون آخر. الفي وعشان مفهومه يبقى قريب برضو، عايز اقول لحضرتك ان انت مثلا لو هتشيل شنطة تطلع بيها لساكن فوقيكو، هتبذل شغل ولا لا؟ هبذل شغل. طيب الشغل المبذول ده هيزداد بزيادة حاجتين: تقل الشنطة اللي انت شايلها، 2 فرق الادوار بينك وبين اللي فوقيك. يبقى يتوقف الشغل على فرق، على فكرة ده اسمه فرق جهد الجاذبية بقى، والشنطة دي اسمها الكتلة. القانون ده موجود في الجاذبية. طب هنقيس عليه برضو بالكهربية. الشغل المبذول لنقل شحنة بين نقطتين يتوقف على الشحنة اللي قد ايه وفرق الجهد برضو. يعني الخلاصة ان الشغل المبذول لنقل شحنة بين نقطتين يتوقف على الفي وعلى الكيو. الدبليو رمز الشغل ويقاس بالجول، الكيو الشحنة وتقاس بالكولوم، في فرق الجهد ويقاس بالفولت. طيب عندي ده قلنا يرمز لمين يا جماعة؟ المقاومة. والرمز نفسه لو بصيتوا له هو يرمز، يعني حتى لو حد مش فاهم قوي، هو الرمز ده يوحي للرائي ان هو هيعمل اعاقة لمرور الكهرباء. الكهرباء هنا مش هتمر بالساهل. طيب عندي هنا برضو دي مقاومة تانية، بس دي مقاومة ثابتة ودي مقاومة متغيرة. التيار المفروض لما يمر من هنا هيعدي من الجزئية دي وبعدين يطلع من السهم. لو جبت السهم هنا يبقى أنا كبرت المقاومة، جبت السهم هنا يبقى أنا صغرت المقاومة. طيب احنا كده اتكلمنا عن الدايرة بسرعة قوي، وبعدين هنبتدي نلم القوانين دي تاني عشان ننتقل إلى جزء أهم. نتذكر مع بعض كده. أول حاجة كان هنا كيو اي تي، كان في اي ار، كان دبليو كيو في. طيب أول حاجة عايز ألفت نظر حضراتكم إلى إن في ربط عملي مهم جدا. دلوقتي يقول لي تقاس سعة بطارية السيارة بالأمبير ساعة. أما أروح أشتري بطارية عربية يقول لي عايز بطارية كام؟
اقول له هو في كام؟ يقول لي في 50 و60 و40. اقول له 50 ايه؟ يقول لي امبير ساعة. اما انا افكر مش البطارية دي تخزن فيها الشحنات؟ طب ليه ما قاسش بالكولوم؟ وايه موضوع الامبير ساعة دوت؟ يا اخي بالراحة خالص كده، بص كده، مش ده كولوم يساوي امبير ثانية؟ طب يا ترى يبقى امبير ساعة كام كولوم؟ ما هو الامبير ثانية كولوم واحد، يبقى الامبير ساعة كام؟ 60 في 60 كولوم. يبقى الامبير ساعة الواحد 3600 كولوم. الامبير ساعة 3600 كولوم، وبيسموها وحدة تجارية لقياس السعة الكهربية او القياس الشحنة الكهربية. سعة البطارية مش السعة الكهربية. الامبير ساعة بيساوي كام؟ 3600 ايه؟ كولوم. طب وليه وجع القلب ده؟ تخيل انت لو هتروح تشتري عربية او تشتري بطارية عربية بالكولوم، لو انت عايز تقول يعني لو انت بدل ما تقول 50 امبير ساعة هتقول كام كولوم؟ هتقول 180 الف كولوم. طب في التداول التجاري اسهل بالكولوم ولا يبقى اسهل بالامبير ساعة؟ دايما بندور على ان الارقام اللي هنتعامل بيها تبقى صغيرة. يبقى خد بالك كويس ان دي اسمها وحدة تجارية لقياس شحنة البطارية او لقياس سعة البطارية، اسمها الامبير ساعة وتكافئ 3600 كولوم. طيب عندي بعد كده هنعمل دمج ما بين المثلث الاول والمثلث الاخير. انا عندي هنا هاخد الدبليو زي ما هي اهي، والفي زي ما هي، والكيو هاخدها من هنا تبقى اي تي. طب المثلثين اللي تحت بعض دول بيعبروا لي عن قانون الطاقة الكهربية. قانون ايه يا جماعة؟ الطاقة الكهربية. يبقى انا لو طلب مني الطاقة الكهربية، ودي هتفضل معانا لحد اخر الفصل، الطاقة الكهربائية رمزها دبليو، يا اما اقول في في كيو يا اما اقول في اي تي. الطاقة الكهربائية اخر مرة يا اما في في كيو يا اما ايه؟ في اي تي. وطبعا هنا يبقى في لعب مهم جدا بالوحدات، ده طبعا بالجول، وده فولت، امبير ثانية. يبقى الجول بيساوي فولت امبير ثانية. طيب ده برضو هنا بالجول، كولوم، فولت. في مثلثين تانيين برضو مهمين قوي في شغلنا معانا، اللي هي مثلثات القدرة، والشغل بتاع القدرة ده موجود معانا للآخر برضو. ودايما لما حد يسألني على قانون القدرة أقول له تقدر تخلص الشغل ده في قد إيه؟ تقدر تخلص الشغل دوت في قد إيه؟ تقدر بسأله عن القدرة. ارتبط سؤالي بالشغل والزمن. إذا كان هو هيبذل شغل كتير يبقى قدرته كبيرة. إذا كان هياخد وقت كتير هيطول في الشغلانة يبقى قدرته قليلة. يبقى القدرة ترضي مع الشغل وعكسي مع الزمن. رمز القدرة باور، بي وجنبها دبليو صغيرة. يبقى الباور بيساوي الشغل على الزمن. طيب لو خرجنا القانون ده بره كده شوية، الباور اهو بيساوي دبليو على تي. فك لي الدبليو اللي احنا لسه واخدينها، في اي تي على مين؟ شيل دي مع دي، يطلع الباور بيساوي ايه في ايه يا جماعة؟ الباور بيساوي في اي. الباور يقاس بالوات، ودي بالثانية، ده بالجول، ده بالفولت، ده بالامبير، وده بالوات. طيب يبقى دلوقتي القوانين دول ما ينفعش طالب يكون هيذاكر كهربية وما عندوش القوانين دي في مخه محفورة تماما، لان هتتكعبل في اي مسألة بسبب اساسيات صغيرة قوي. يعني يا استاذ الست مثلثات دول اكنك انت داخل الكهربية، لو دخلت من غيرهم خلاص هتشتغل ازاي؟ لان كل الاساسيات عليهم. طيب في برضو بعض المعلومات مهمة لازم نبقى عارفينها، بس صلي على النبي الاول صلى الله عليه وسلم. برضو هي من منطلق ربط النظري بالعملي. انا ربطت من شوية موضوع سعة البطارية، في موضوع تاني اسمه الكيلو وات ساعة، وموضوع اسمه سلك المنصهر، وموضوع القفلة. الحاجات دي برضو هتتقال في وسط الشغل، فلازم يبقى عندنا دراية بيها.
ايه موضوع الكيلو وات ساعة؟ حضرتك عارف العداد الكهربي في المنزل وظيفته قياس الطاقة الكهربية المستهلكة. احنا بنستهلك طاقة كهربية في البيت. طب وبعدين بالمناسبة يا جماعة، الناس اللي بتسرق كهرباء حرام يعني ده سريعا بس كده. انا طبعا مش بقول حرام وحلال، بس يعني هي مش محتاجة فتوى، لان لقيت الموضوع منتشر قوي وناس كتير قوي بيقولك ده بقى رسمي دلوقتي بيوصل كهرباء من جنب العداد وحاجات كده، فالله يهدينا كلنا يعني ان شاء الله. طيب العداد بتاع البيت ده وظيفته حساب الطاقة الكهربية المستهلكة بالكيلو وات ساعة. بيجي الراجل كل شهر يبص في العداد يشوف قرايه الشهر اللي فات ويطرح قرايه ده من ده، يعرف احنا خدنا كام كيلو وات ساعة. طب مش المفروض دي الطاقة الكهربية زيها زي اي طاقة تكون بالجول؟ ايه اللي دخل الكيلو وات ساعة في القصة؟ لو بصيت للمثلث ده هيقول لك الجول بيساوي وات ثانية. بالراحة كده نكتبها بالعربي، الوات ثانية بيساوي ايه؟ جول. طب بالراحة، كيلو وات كده في زادت 1000 اهي، ساعة زاد 60 في 60 يبقى كام جول يا اللي مركز؟ يبقى 1000 في 60 في 60 جول. يبقى 6 و6 ادي 36 في 10 أس 5 في 5 اصفار اهم جول. اكتبها احسن كده عشان تعرف تنطقها، 3.6 من 10 في 10 أس 6 جول، وتتنطق 3.6 مليون جول. الكيلو وات ساعة الواحد كام؟ 3.6 مليون جول. طب احنا نعاملك بالجول، يبقى الراجل ان شاء الله اللي هيجي يقرا لنا يقول لنا انتوا خدتوا 50 مليار جول، مش هينفع. انهي اسهل؟ يقول لنا بالكيلو وات ساعة. تخيل انت الكيلو وات ساعة الواحد ب 3.6 مليون جول، يعني احنا لو خدنا 50 كيلو وات ساعة، 50 بس كيلو وات ساعة بالجول يطلعوا 180 مليون جول. نعدهم ازاي دول؟ مش هينفع. يبقى انا عندي وحده تجاريه برضو لقياس الطاقه الكهربائيه اسمها الكيلو وات ساعه وتكافئ 3.6 مليون جول. طيب عندي بعد كده حاجه اسمها سلك المنصهر. دي بتذكر كتير في المسائل، ويتحمل سلك المنصهر وما يتحملش سلك المنصهر. ايه قصه سلك المنصهر ديت؟ بص يا سيدي، احنا لما نيجي نحط كهرباء في الشقه، الكهرباء بتتحط يعني بناخد الشقة على الطوب الأحمر وبعدين نحفر فيها في الحيطان ونحط مواسير بلاستيك ونحط أسلاك وبعدين نمحر فوقيها ونبيض، يبقى في كهرباء هنا ماشية جوه الحيطة. طيب دي لو باظت هتعمل لنا مشكلة. طب هي تبوظ ليه؟ لما بيمر فيها تيار أقوى من اللي هي تتحمله تسيح، نضطر نغير، ويا إما السلك اتسحب معانا يا إما هنقعد نكسر تاني. طيب وبعدين لابد من حماية هذه الأسلاك. الحماية بشكل بسيط قوي هقربها لحضراتكم، بتكون كالآتي، بس صلى على النبي الأول صلى الله عليه وسلم. في السلك العمومي أهو، وفي كهرباء جوه الشقة، دي الأسلاك اللي ماشية جوه الشقة أيا كان شكلها. طبعا المفروض إن احنا واخدين من العمومي. طيب أنا شغلت جهاز وجهاز وجهاز وجهاز، كل ده الكهرباء بتمر في الأسلاك. طب الأسلاك دي ممكن تبوظ. طب نعمل إيه؟ نقوم جايين قبل الكهرباء ما تخش هنا ونحط سلك ضعيف من الرصاص. اشمعنى الرصاص؟ عشان بيسيح بسرعة. طب ايه وظيفة السلك الضعيف ده؟ السلك الضعيف وظيفته في ضعفه، لما يزداد استهلاك الكهرباء عن حد الأمان أو عن حد معين يبتدي ينصهر أو تسخن الأسلاك، وأول سلك ينصهر هو مين؟ سلك المنصهر دوت. يبقى كده قطع لك الشبكة عن الكهرباء عن الشبكة. هو كده نفعني ما ضرنيش، لأنه كده نبهني إن أنا زودت الحمل عن الشقة على الشقة، فلازم إيه؟ أخفف الحمل شوية. يبقى الخلاصة عشان تعرف سلك المنصهر، سلك المنصهر هو سلك رفيع من الرصاص، وظيفته حماية الشبكة الكهربية في المنزل عن طريق أنه ينصهر إذا زاد التيار عن حد معين، وبذلك يحمي باقي الشق. طب ودلوقتي طبعا في الزراير الأوتوماتيك جنب سلك المنصهر، فهي
اكثر حساسيه من سلك المنصهر، فلما بيحصل زياده الحمل يبتدي الزراير دي تنزل قبل ما هو يحصل له حاجه. كان الاول لما كانش فيه ديت كنا على طول اي قفله تحصل او اي زياده حمل هنضطر نغير سلك الايه المنصهر دوت. يبقى في عندي حاجه اسمها سلك المنصهر، هتذكر كتير في المسائل عند حضرتك، فلازم تبقى انت فاهم يعني ايه سلك المنصهر دوت. طيب صلي على النبي صلى الله عليه وسلم. في بعد كده موضوع المقاومة النوعية، ده مهم قوي، والتوصيلية الكهربية، وبعدين توصيل المقاومات، ويبقى فاضل قانون أوم للدوائر المغلقة. ايه المقاومة النوعية دي؟ والله يا اخي انت لو بصيت للكلمة لوحدها كفاية. المقاومة النوعية لمادة، يبقى اكيد دي حاجة هتتوقف على نوع المادة. دلوقتي لما يكون في كهرباء ماشية في سلك هتعاني، او الكهرباء وهي ماشية هتعاني من مقاومة السلك. ايه المقاومة دي؟ المقاومة دي عبارة عن الاحتكاك اللي بتعانيه الالكترونات اثناء مرورها خلال مادة السلك. طب والاحتكاك ده بيتوقف على ايه بقى؟ بص، كل ما السلك يبقى اطول كل ما المعاناة هتزيد، يبقى المقاومة تتناسب طردي مع الطول، ماشي. كل ما السلك يبقى مساحته كبيرة تقل المعاناة، مساحته صغيرة تزيد المعاناة، يبقى المقاومة تتناسب عكسيا مع المساحة. طيب في عامل ثالث بيدخل، ألا وهو نوع المادة أساسا اللي هيمشي فيها الكهرباء. في عامل رابع بيدخل اللي هو درجة الحرارة، لأن لما بسخن الموصل جزيئاته يكثر اهتزازها فيكثر احتكاكها بالإلكترونات فتزداد مقاومتها. يعني المفروض السلك لما بيسخن مقاومته بتزيد، بس خد بالك ده السلك الموصل لما بيسخن مقاومته تزداد. طيب احنا عشان نعرف ندرس القصة دي فهنقول ايه؟ عند ثبوت درجة الحرارة، لما الحرارة تثبت، يعني هيستثنى هذا العامل دلوقتي، ايه اللي يحصل؟ هتبقى الار اللي هي المقاومة طردي مع الطول وعكسي مع المساحة بتاعت مقطع السلك، فلما ادمج دول مع بعض يبقى ار، لما اشيل دي واحط الثابت يبقى ار بتساوي رو اي ال على ايه. ار بتساوي ايه يا جماعه؟ رو اي ال على ايه. من هي الرو اي؟ الرو اي دي اسمها المقاومه النوعيه وتتوقف على نوع الماده، وخد بالك هي ملهاش دعوه بالكثافه، الرو اي دي حاجه تانية خالص. طيب نسال الرو اي بقى لوحدها. الرو اي اسمها المقاومه النوعيه لماده. تعال نسالها مجموعه اسئله. قانونك ايه يا رؤي؟ ار اي على ال. طب وحدة القياس؟ اوم، طبعا ده متر تربيع على متر، يروح المتر مع التربيع يفضل متر، يبقى اوم متر. طيب تعريفك ايه؟ الرؤي هي الار لما ال تساوي 1 ولما الاي بتساوي 1. يبقى المقاومة النوعية لمادة هي مقاومة موصل من هذه المادة طوله 1 متر ومساحة مقطعه 1 متر مربع. مرة كمان، المقاومة النوعية لمادة هي مقاومة سلك من هذه المادة طوله 1 متر ومساحة مقطعه 1 متر مربع. طيب ما معنى أن المقاومة النوعية لمادة إكس 2 في 10 أس ناقص 5 أوم متر، أي أن مقاومة سلك أو موصل من هذه المادة طوله 1 متر ومساحة مقطعه 1 متر مربع هتساوي 2 في 10 أس ناقص 5 أوم. طيب وسؤال مهم جدا، المقاومة النوعية لمادة تتوقف على مين؟ لما أسأل طلبة يروح باصص للقانون
ويقول لي تتناسب طردي مع المقاومة ومساحة المقطع وعكسي مع الطول. أقول له لا، المقاومة النوعية دي تتوقف على نوع المادة فقط. نوع المادة إيه؟ فقط. لأن دي هي يعني هم بيتوقفوا عليها، يعني المقاومة تتوقف على المقاومة النوعية، إنما لما أقول لك المقاومة النوعية تتوقف عليها تقول لي نوع المادة فقط. طيب، يعني لما أحب ألعب معاك وأقول لك إذا زاد طول السلك فإن المقاومة النوعية لمادته، تقول لي هو مش السلك مادته ثابتة؟ يبقى مقاومته النوعية ثابتة. إذا زادت مساحة مقطع السلك فإن مقاومته النوعية برضه ثابتة، لأنها بتتوقف زي ما بقول لك على نوع المادة. طيب، قبل ما أكتر في الأسئلة ديت، أنا عندي أسئلة كتير قوي على الجزئية ديت، هناخد حاجة تانية اسمها التوصيلية الكهربية وبعدين ندمج ده كله. المقاومة النوعية لما تزيد التوصيل الكهربي يقل، المقاومة النوعية تقل التوصيل الكهربي يزيد. فعملوا حاجة اسمها التوصيلية الكهربية لمادة تعرف بأنها مقلوب المقاومة النوعية، يعني تقلب القانون كله يبقى L على RA، يبقى وحدتها مقلوب الوحدة ديت اللي هي أوم سالب 1 متر سالب 1، وتتقال سيمون متر سالب 1 أو سيمون على متر. التوصيلية الكهربية بالسيمون لكل متر. طيب، القانون الصغير دوت اللي هو R بتساوي رو إيه L على إيه عنده مجموعة كبيرة جدا من الأسئلة، تعالوا نشوفها. R رو إي L على، أول ملحوظة، من حقي كواضع امتحان أو من حق اللي هيضع الامتحان إنه يدمج بين الفصول. خد بالك بس عشان ما تقوليش إيه دي مش موجودة. يدمج بين الفصول إزاي؟ يعني القانون دوت ممكن أدخل فيه الكتلة والكثافة عن طريق المساحة بتاع المقطع. بص كده، هي مش الكتلة، الكثافة في الحجم عارفينها. تقصد بدي كتلة السلك ودي كثافة السلك وده حجم السلك. من فضلك فك لي حجم السلك. حجم السلك المساحة، وعيب تقول لي في الارتفاع، السلك شكله اسطواني بس شكله مش هيبقى ارتفاع خالص، نسميها مساحة في طول. وهنا الكثافة. طيب، شايف الايه اللي موجودة في القانون ديت؟ الايه هتساوي ام على رو ال. ام على مين؟ يبقى هنيجي مكان الايه هنا ونقول لها احنا ممكن نظهر بشكل اخر. ادي الار اهيت، الرو اي اهيت، وادي ال، ومكان الايه اقول لها لو سمحت كده اخرجي من مكانك. هنحط مكانك مين؟ ام على رو ال، ويصبح شكل القانون ار رو اي رو ال تربيع على ام. تمام؟ طيب، صلي على النبي صلى الله عليه وسلم. دلوقتي انا شكيت في هذا القانون، هل يمكن اثبات صحته من خلال وحدات القياس على الماشي كده؟ ازاي؟ تعال نشوف كده. المفروض الار دي تقاس بالايه؟ بالاوم. يبقى المفروض الطرف الايمن ده كله يديني اوم، لو ما ادانيش اوم يبقى انا كتبت القانون غلط. تعال نشوف. الرؤي انا لسه قايلها من شويه اوم متر. طب والكثافه؟ كيلو جرام على المتر المكعب. طب والطول تربيع بالمتر المربع. طب والكتله بالكيلو جرام. شيل ده مع ده وده وده يروحوا مع ده، يتبقى الأوم بس. يبقى هنا دي اسمها إثبات صحة القانون من خلال وحدات القياس. طيب، هرجع تاني للموضوع اللي أنا بتكلم فيه أساسا، اللي هو القانون دوت له شكلين دلوقتي. طيب، إزاي تكون الأسئلة؟ عد معايا، صلى على النبي الأول صلى الله عليه وسلم. دلوقتي لو معانا سلك تم ثنيه من منتصفه، يعني السلك اهو
تنيته من منتصفه وبعدين أعدت توصيله، سلك تم ثنيه من منتصفه وأعيد توصيله، فإن مقاومته، عايزين نعرف حصل لها إيه، مقاومة النوعية حصل لها إيه. أولا أجري أسأل المقاومة. بص عشان إيه ما تحاولش أنت تجاوب من غير ما تفكر. تكتب القانون R بتساوي رو إي إلا على إيه. هو بيسألك إيه اللي حصل هنا، صح؟ طب مش دي تتوقف على دول؟ اسألهم واحد واحد. خد شرط الكسر. الرو إي حصل لك حاجة يا عم لما تنينا السلك؟ يقول لك أنا النوع بتاعي زي ما هو، يبقى نحط واحد. طب الطول حصل لك حاجة؟ يقول لك أنا قصرت للنص. ما هو الطول ما هو كان كده، قصر للنص. طب ومساحة المقطع؟ ما هو السلك بقى مزدوج، يبقى زادت إلى الضعف. يبقى المقاومة هنا قلت إلى الربع. أقول تاني، لو أنت عندك سلك تم ثنيه من منتصفه، سلك تنيناه من النص ثم أعدنا توصيله، إيه اللي هيحصل؟ أنا قلت تسأل حاجة حاجة. المقاومة النوعية ما هيحصلهاش حاجة، الطول هيقل للنص، المساحة هتزداد للضعف، يبقى نص على 2 فيها الربع. طب سؤال شبهه بس صلى على النبي الأول عليه الصلاة والسلام. دلوقتي لو معانا سلك ماشي وسحبناه، يعني مطيناه زي اللبانة كده، بحيث ازداد طوله إلى 3 أمثاله، يبقى تم سحب سلك بحيث ازداد طوله إلى 3 أمثاله. ماشي، إيه اللي يحصل؟ أول حاجة برضو هنكتب القانون زي كده، خلينا ماشيين على نمط واحد. الرؤي برضو ما حصل لهاش حاجة. طب والطول زاد 3 أمثاله. طب والمساحة يا أستاذ؟ انت لما مطيت السلك يرفع، المساحة ترفع للتلت. الطول لما يزيد 3 أمثاله عند ثبوت الحجم، المساحة تقل للتلت على طول، يرفع السلك. يبقى المقاومة هتزداد إلى كم مرة؟ إلى 9 أمثالها. تزداد المقاومة إلى كم مرة يا جماعة؟ 9 أمثالها. طيب في سؤال تاني برضو على نفس الجزئية. لو أنا معايا متوازي مستطيلات من نفس متوازي مستطيلات من مادة معينة، هل له مقاومة واحدة ولا له أكثر من مقاومة؟ تاني، معايا متوازي مستطيلات من معدن، هل له مقاومة واحدة عند نفس درجة الحرارة ولا أكثر من مقاومة؟ تعال نشوف. لو احنا بصينا لهذا المتوازي ودخلنا التيار من هنا يا جماعة وخرجناه من هنا، هذا الضلع وليكن مثلا طوله 3 والضلع ده 2 والضلع ده 1، يبقى ده هيعمل بمثابة سلك، مساحة مقطعه 2 وطوله 3. انتوا معايا؟ طيب يعني مثلا في هذا الوضع الار بتساوي رو اي الا على ايه؟ يلا نعوض، يبقى رو اي في 3 على 2. طب ايه رأيك لو احنا خرجنا او خلينا التيار يدخل من هنا ويخرج من هنا؟ في الحالة دي ده هيعمل كموصل، ماشي، طوله 2. طوله كام؟ 2 ومساحة مقطعه 1 في 3، يبقى R
بتساوي رو اي ال على ايه، ويلا نعوض. هوضحها تاني. ادي الرو اي اهي. التيار ماشي اهو. ايه المساحة بتاعت السلك من قدامه؟ الطول في العرض. الطول زي ما انت شايف 3، والعرض اللي جوه 1، والطول هنا هيبقى 2. الله، يبقى الطول 2 ومساحة المقطع أصبحت كام؟ 3. طيب، يبقى يا جماعة أنا لو عندي بشكل تاني هقربها لكم بطريقة تانية خالص. صلي على النبي صلى الله عليه وسلم. دلوقتي البشاورة اهي قدامي اهي، دي متوازي مستطيلات. لو التيار دخل من هنا وخرج من هنا، مش ده كده طولها؟ ودي مساحتها الصغيرة دي، ماشي. طب لو أنا مسكتها كده وخليت التيار عدى كده، يبقى ده بالنسبة للتيار ده الطول، وده بالنسبة للتيار دي المساحة، فأصبحت كده المقاومة أقل لأن الطول قل والمساحة زادت. طب إيه رأيك لو أنا عملت البشاورة كده ودخلت التيار من هنا وخرجته من هنا؟ الطول اللي بيمر فيه التيار قصر جدا والمساحة زادت جدا. يبقى إذن الشكل الهندسي إذا لم يكن أبعاده متساوية يبقى عنده أكتر من مقاومة في نفس درجة الحرارة. طيب، سؤال تاني من نوعية برضو بتيجي كتير. يقول لي سلكان من نفس المادة، طول الأول ضعف الثاني، وكتلة الأول ضعف الثاني. احسب النسبة بين مقاومة الأول للثاني. هتعامل ازاي؟ أول حاجة أنا بمسك السؤال ده من آخره. احسب النسبة بين مقاومة الأول للثاني. يبقى أنا محتاج قانون المقاومة، بس خد بالك يكون قانون المقاومة اللي فيه طول ويكون فيه كتلة. يبقى اشتغل على الأولاني ولا على التاني؟ على التاني. واروح قايل له خطوات حل بنظام. بما أن R بتساوي رو إي رو ال تربيع على M، إذا مش هو عاوز مقاومة الأول للتاني؟ يبقى إذا R1 على R2 اللي في البسط ينزل عدل واللي في المقام ينزل مقلوب، يعني يبقى رو E1 على رو E2 رو 1 على رو 2 اللي 1 تربيع اللي 2 تربيع M2 على M1. وابدأ اسمع تاني المسألة. المسألة بتقول لك سلكان من نفس المادة. الكلمة دي تعني ان الرو E1 زي الرو E2 والرو 1 زي الرو 2. طب غيره؟ تعوض بقى. تروح حاطط R1 على R2 دول 1 على 1 و1 على 1. طول الأول ضعف الثاني بمنتهى الهدوء. طول الأول 2 حط تربيع، طول الثاني 1 وحط تربيع، وكتلة الأول ضعف الثاني. يبقى مكان M1 أحط 2 ومكان M2 أحط 1. البسط في 4 والمقام في 2، يطلع الناتج 2 إلى 1. يبقى النسبة بين مقاومة الأول إلى مقاومة الثاني كام يا جماعة؟ 2 إلى 1. لما تجيلك مسألة فيها رغي من الكلام دوت تمشي خطوات الحل زي ما أنا قلتها لك بالظبط. تاني، أنت بتقرأ المسألة سلكان من نفس المادة، طول مش عارف إيه وكتلة إيه، تمسك من الآخر. هو عاوز مين؟ مقاومة. يبقى أنا عايز القانون اللي فيه المقاومة. بس
القانون بتاع المقاومة اللي بيحتوي جواه الحاجات اللي هنا، طول السلك وكتلته. يبقى أنا اخترت القانون دوت، كتبت القانون الأساسي، كتبت القانون بتاع المقارنة اللي دايما البسط بينزل عدل والمقام بينزل مقلوب، وبعدين عوضت فيه بالراحة قوي زي ما حضراتكم شايفين. طيب في الجزئية دي سريعا كده، لو أخذنا الرسم البياني المطلوب فيها، الار والال طبعا هيبقى طردي. طب الار والاي هيبقى عكسي. الار ومقلوب الاي هيبقى طردي. طب الار ومقلوب الار تربيع، تنفع دي؟ تنفع، هتبقى طردي. تعرف تجيب لي الميل في كل واحدة؟ يلا بينا. الميل دلتا ار على دلتا ال، ار على ال، يتبقى رو اي على اي. الميل دلتا ار على دلتا واحد على اي، ار اي، يبقى رو اي ال. طب هنا بقى قبل ما تجيب الميل عيد كتابة القانون بعد فك الاي. يبقى الار بتساوي رو اي ال على باي ار تربيع، ويبقى الميل دلتا ار على دلتا واحد على ار تربيع، يبقى ار تربيع، يبقى هيساوي هنا رو اي ال على باي. تمام. دلوقتي انا جمعت النهارده بقدر الامكان القوانين الاساسيه اللي جوه الفصل التاسع، ويتبقى فيه ان شاء الله توصيل المقاومات وقانون للدوائر المغلقه. ان شاء الله الحصه اللي جايه كلها باذن الله هيحتوي النص الاول منها على توصيل المقاومات وقانون للدوائر المغلقه، والباقي كله هيبقى مسائل على الفصل التاسع نظرا لاهميته الشديده باذن الله. نستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.